اليوم غنشوفو الصفحة 140 الكتاب الرابع ابتدائي. عندنا غرامير لي كومبليمون، المكملات ديال الفعل، لي كومبليمون دو فيرب COD et COI. COD هو كومبليمون دوبجي ديريكت، هو المكمل ديال الشيء المباشر، et COI المكمل الغير المباشر. Ce que je sais, grand-père accompagne Naïl et son frère Adam en forêt. الجد يرافق نائل وأخوه آدم إلى الغابة. Les arbres الأشجار تمر par différentes étapes بمراحل مختلفة. أولا sépare d'un trait le groupe nominal sujet GNS et le groupe verbal. كتعرفوا من قبل بأن الجروب نومينال سوجي كما شفنا هو الفاعل، هو الذي يقوم بالفعل. لو جروب فيربال ما كيضمش على فيرب، كيضم كاع ديك المجموعه اللي كتجي بعد الفعل. انتبه معايا مثلا غران بير الجد يرافق نايل اي سون فخير ادم اون فوري. قلنا سابقا بان الفعل هو لو نوايو ديال لا فراز، هذه سيت اون فراز، الفعل هو النواه ديالها، هو الكلمه الاهم في الجمله. اذا فين هو الفعل هنا؟ غران بير شنو الفعل اللي دار؟ غران بير اكومباني يرافق نائل اي سون فخير ادم اون فوري. اذا الفعل ديال المرافقه هذا هو لو فيرب، هذا هو الفعل. الفعل ضروري من فاعل، شي واحد كيدير داك الفعل. مثلا اكل محمد الخبز، هذاك اكل الفعل اكل شكون اللي كلا؟ هو محمد. اذا هنا شكون اللي رافق؟ هو لو غران بير. اذا لو جروب نومينال سوجي هو هذا، هو لو غران بير. اذا هو قال لك فرق ما بين جروب نومينال سوجي جروب فيربال بواحد تيري. حنا نديرو هكا، نديرو عارضه. اذا هذا لو غران بير c'est un GNS، اكتبوها جروب نومينال سوجي. سوجي هو الفاعل. علاش كنسميو جروب نومينال؟ لانها مجموعه اسميه ديال الفاعل، لانها ممكن يتكون ماشي غير من كلمه واحده، ممكن يتكون من بزاف ديال الكلمات. هنا ثاني جروب فيربال كنسميوه جروب مجموعه، لانه ممكن يتكون من بزاف ديال الكلمات كما كتلاحظوا. شوف شحال هذا كامل كيتسمى ان جروب فيربال، وهذا لو فيرب هذا كامل كيتسمى ان جروب فيربال. جي في جروب فيربال. لو فيرب فين هو هذا بوحدو. اذا جروب فيربال فيه ان فيرب وفيه اشنو قلنا؟ لي كومبليمون، المكملات. من بعد نشوفوا هادشي. اللي خصك تفهم بان الجروب نومينال سوجي ممكن تكون بزاف ديال الكلمات وكتضم الفاعل فقط. جروب فيربال فيه لو فيرب وفيه لي كومبليمون. ندوزو للجمله الثانيه بنفس الطريقه نحلوها. لي زاربر قلنا les arbres passent par différentes étapes. الأشجار تمر بمراحل مختلفة. إذا فين هو النوايو ديال لا فراز؟ فين هو الأساس؟ لو فيرب. هنايا فين هو؟ الأشجار تمر بمراحل مختلفة. إذا تمر هو لو فيرب، لو فيرب هو تمر. إذا فين هو الجروب نومينال سوجي اللي دار الفعل اللي مر؟ هو لي زاربر. إذا نفرقوها ما بينه وما بين لو جروب فيربال. إذا لاحظنا بأن جروب نومينال سوجي هو لي زاربر، هما اللي كيقوموا بالفعل، هما اللي كيمروا. جروب فيربال كيضم هادشي كامل كيما شفنا. هذا جروب فيربال. إذا لو فيرب فين هو هذا. الفوق لقينا لو فيرب هو اكومباني، لتحت لقينا هو باس. إذا اللي خصكم تفهموا هو أن الجملة كتكون ان جروب نومينال سوجي و ان جروب فيربال. جروب فيربال كيضم لو فيرب و لي كومبليمون. جروب نومينال سوجي كيضم الفاعل فقط، والفاعل ممكن يتكون من بزاف ديال الكلمات. نتمنى يكون هذا المدخل واضح. إذا حنا جاوبنا على السؤال، فرقنا ما بين لو جروب نومينال سوجي وما بين لو جروب فيربال. ندوزو جو ريفليشي اي جو مانيبيول. قالك لو grand-père accompagne les deux garçons. الجد يرافق الطفلين الصغيرين، les deux garçons الطفلين. هنا الجملة الثانية لو بابي يعني الجد parle à ses petits enfants، يتكلم مع أطفاله الصغار. هنا نائل et son frère، نائل وأخوه se souviennent de l'explication. نائل وأخوه يتذكرون الشرح، يعني ما نساوش داك الشرح اللي شرح لهم على الأشجار كما شفنا في داك النص القرائي. هنا قالك سيبار كما شفنا الفوق، سيبار يعني فرق، دان تخي بواحد العارضة لو جروب نومينال سوجي اي لو جروب
verbal dans chaque phrase. Le trait ممكن دير هكا أو دير هكا، حنا كنديرو هكا باش يبان كثر، باش يبان واضح كثر. إذا هنا لو grand-père accompagné de garçons، قلنا لو فيرب هو هذا، لو groupe nominal sujet هو هذا، نفرقو بيناتهم. هنا لو بابي parle à ses petits enfants، نفرقو هنا. نائل et son frère، لاحظ هنا هذاك الشيء اللي قلت لكم الفوق، ما نجيوش على نائل ونوقفو، راه كلهم فاعل. شكون اللي قاموا بالفاعل؟ شكون اللي تذكر ليكسبليكاسيون؟ نائل et son frère، يعني نوقفو هنا ماشي هنا بوحدها. هذه كلكم عاد غلطوا فيها تقريبا. هنا ماشي هذا بوحدو اللي فاعل، اذا بجوجهم نائل اي سون فخير كلهم جروب نومينال سوجي. علاش سمينا جروب؟ حيت هاد صلاحتي كاملين كيشكلوا لنا الفاعل. هذا كتقول انت علاش كتسميو جروب؟ لو بابي هو كلمه واحده، ولكن هكاك راه متكون من جوج كلمات، كاين ديتيرمينون بلس نون. مثلا تلقى رشيد بارل نون بروبر واحد وكتسميه جروب نومينال سوجي واخا من كلمه واحده، ولكن حيت كاينه وحدين اخرين ممكن يكون فيهم بزاف ديال الكلمات. اذا هنا فرقنا ما بين جروب نومينال سوجي وما بين جروب فيربال. جروب فيربال كنا كتضم الفعل هو لي كومبليمون، لو فيرب اي لي كومبليمون. هنا لو فيرب اكومباني لي كومبليمون ديالو، لو فيرب بارل لي كومبليمون ديالو، لو فيرب سو سوفيان ولي كومبليمون ديالو، يعني المكملات ديالو اللي كتكمل المعنى. لان قلنا لو غون بير اكومباني يرافق شنو؟ مع الجمله غير تامه. قلنا لو بابي بارل ما كيهضر هذا الجد، ما تماش الجمله. الا قلنا نائل اي سون فخير سو سوفيان، لا اش كيتفكروا؟ اذا الجمله غير تامه. داك الشيء علاش كنزيدوا لها لي كومبليمون اللي كيكملوها. واضح؟ ندوزو السؤال الثالث نشوفوا واش كيقول. السؤال الثالث اش كيقول؟ كيقول اونتور لو فيرب دون شاك جروب فيربال، دور لي على الفعل في كل مجموعه فعليه. هادو كامل هاد ثلاثه الجمل دور لي على الفاعل. هنا كما قلنا الفعل هو اكومباني، والحاجه اللي كدار هنا قالك اونتور لو فيرب، غندورو هنا بارل هو لو فيرب، هنا سو سوفيان هو لو فيرب. ب كيبدا هو النواة ديال الجمله، هو الاساسي في الجمله، هو النواة ديال الجمله، الحاجه المهمه كاع اللي عليه كدور كامل الجمله، كتبنى كامل الجمله. اذا هنا اكومباني، هنا بارل، هنا سو سوفيان. شنو مطلوب منا؟ نمشيو خطوه خطوه. اونتور لو فيرب حنا دورنا عليه، دون شاك جروب فيربال، هادو لي جروب فيربال دورنا على الفعل فيهم هما باش كيبدا لو جروب فيربال. Souligne le GN, le groupe nominal. Le GN كتسمع le groupe nominal placé juste après le verbe اللي محطوط بلاصي juste. بلاصي juste يعني مباشرة بعد الفعل dans la phrase A. la phrase A هي هذه le groupe nominal. إذا ما قالكش غير هذه ولا هذه ولا le groupe nominal اللي محطوط بعد الفعل بعد الفعل، قال لك أسيدي souligne سطر عليه. نسطرو عليه عاد نكملو السؤال. قال لك فراز ا بوتي لو سيبريمي، واش تقدر تحيدو؟ حنا نتاكدو. قلنا لو غرون بير اكومباني وحيدنا هذه. الجد يرافق، يرافق ماذا؟ يرافق من؟ ما معروفش. اذا اون بو با لو سيبريمي، لا حيدناه راه الجمله غير تامه، الجمله ما مفهوماش وما كاملاش. اذا اون بو با لو سيبريمي، نكتبوها هنا نقولو اون نو بو با لو سيبريمي، ما نقدروش نحيدوه. علاش؟ لانه اساسي في الجمله، بدونه الجمله ما كاملاش. هنا قالك لي دو غارسون، هاد لي دو غارسون كومبليت لو فيرب اكومباني، كتكمل المعنى ديال هاد الفعل اكومباني، يرافق. ولا من غيرها ما نفهموش اش كيرافق. سي ان كومبليمون كيتسمى ان كومبليمون دوبجي ديريكت. علاش كنسميو ان كومبليمون دوبجي ديريكت؟ كنقولو ديريكت مباشر لانه جاء مباشره من بعد الفعل. هذا لي دو غارسون لاصقين على الفعل، جاو لاصقين على الفعل، باش كنسميوهم لو سي او دي كومبليمون دوبجي ديريكت، يعني مباشر. هنا دوزو السؤال الرابع. ياك دون لا فراز سي، نشوف هذا فراز سي. Quel petit mot sépare le verbe du complément؟ شنو هو الكلمة داك الكلمة الصغيرة اللي كتفرق ما بين الفعل والمكمل لو كومبليمون؟ هنا الفعل في لو جروب فيربال، حنا كنهضروا في لو جروب فيربال. قال لك واحد الكلمة صغيرة كتفرق ما بين الفعل ولو كومبليمون. لو كومبليمون هي ليكسبليكاسيون. على واش كيتذكر؟ يتذكروا ليكسبليكاسيون. شنو اللي كيفرق بيناتهم؟ هو هاد الكلمة الصغيرة هي دو. لو كومبليمون نحاول نفهمكم بالعربيه، بحال كنقولوا محمد ولا نائل
أكل الخبز. فهمت؟ الفاعل محمد، أكل الفعل، الخبز هو داك لو كومبليمون. إذا هنا الكلمة اللي كتفرق ما بين لو فيرب و لو كومبليمون هو دو. إذا كاين شي حاجة وسطهم مفرقاهم ما خلاتوش مباشر. داكشي علاش غنسميو حاجة أخرى. تبع معايا. Dans la phrase c'est quel petit mot sépare le verbe du complément. قلنا هو de. Il complète le sens du verbe, se souvient, c'est un complément d'objet indirect. Elle est, علاش سمينا indirect, COI, complément d'objet indirect. Elle est reliée لأنه مربوط relié au verbe par la préposition de. مربوط مع الفعل بهاد la préposition de. لاحظ علاش كنركز لكم على هذا الدرس بزاف، لانه غيتعاود في الخامس وغيتعاود في السادس وغيتعاود في الاعدادي، يعني ديما تستعمل هذا الدرس هذا السي او دي السي او اي، خصك تفهمو مزيان. ندوزو للخامسه. كيك entoure la préposition et souligne le complément dans la phrase B. la phrase B غتشوف كاينه واحد la préposition بحال دو وكاينه لو كومبليمون. قال لك سيدي entoure la préposition، ندورو على هاد ا دورنا عليها، et souligne le complément. وسطر على لو كومبليمون هو هذا. كتلاحظوا بان حتى هذا راه مفرق ما بين الفعل وما بين لو كومبليمون بون بريبوزيسيون ا. اذا هذا اش غيتسمى، واش ديريكت ولا انديريكت؟ انديريكت. علاش؟ لانه مفرق، ماشي بحال هذا جا لاصق، هذا وهذا انديريكت لانه مفرق مع لو فيرب. ما بين لو كومبليمون لو فيرب كاينه واحد شي حاجه مفرقه، بريبوزيسيون اما ا ولا دو. ندوزو للقاعده. دابا نخدمو كامل القاعده. قال لك كومبليت، اتمم القاعده لا ريغل افيك. اكمل هاد القاعده راه ناقصاني شي حوايج. شنو هما الحوايج؟ هما هادو انديريكت ولا ديريكت ولا كومبليت. واش غير مباشر ولا مباشر ولا تتم تكمل. دون ان جروب فيربال، في واحد مجموعه فعليه هي اللي شفنا قبيله اللي كتجي في لو فيرب واللي موراه. لو فيرب ولا كومبليمون هو لو جروب فيربال. لو مو ou le groupe de mots qui. شنو نقولوا؟ الكلمه او مجموعه الكلمات كي، واش اللي كدير شي حاجه. نقولوا ديريكت ولا انديريكت ولا كومبليت؟ واضح انها كومبليت. الكلمه او مجموعه الكلمات التي تتم كومبليت، التي تتم المعنى لو سونس دو فيرب. الكلمه ولا مجموعه الكلمات التي تكمل المعنى ديال الفعل est un complément، كنسميوه مكمل دوبجي ديال الشيء. il peut être، ممكن يكون. شنو السي او دي؟ شنو كنسميوه هنا؟ complément d'objet direct. il peut être شنو؟ direct. سي او دي direct. ناخدوها من الفوق، نزيدوش من راسنا، نقترح عليك الكلمات اللي غدير. هو ولا شنو؟ indirect سي او اي ولا indirect. quand elle est précédée، من كيكون مسبوق d'une préposition a ولا دو كما شفنا الفوق. من كتكون بيناتهم واحد a ولا دو، يعني لو كومبليمون كيكون مسبوق ب a ولا دو، هاد البريبوزيسيون كنسميوه سي او اي. من كيكون ما مسبوقش مباشر كنسميوه سي او دي ديريكت. اكزامبل، مثلا نعطيك امثله. ادم ايكوت سون غون بير، ما كاينش بريبوزيسيون، ما كاينش هادي وهادي، اذا ما شتيهمش راه ديريكت سي او دي. اذا قالك شنو هذا، حطوا له واش كاين هنا ا ولا دو، ما كايناش، اذا غتقول لنا سي او دي. الا قالك هنا كتبقى واش تي اكري تو دي زامي، هي كاينه هاد ا، اذا هذا سي او اي، هذا انديريكت غير مباشر. واضح؟ جو فيريفي ميز اكي. entoure le verbe، قالك دور على الفعل et souligne le COD dans ses phrases. اذا قالك دور على الفعل وسطر على لو كومبليمون دوبجي ديريكت. يعني الا لقيتي سي او اي ما تسطرش عليه. هو قالك شنو طالب منك تسطر على لو سي او دي، يعني ديريكت. اذا هنا ندورو على لو فيرب يزيد ريسبكت. هنا لقينا لو فيرب بعدا ندورو عليه. لا فوري راه سي او دي، علاش ما كاينش ديك ا ولا دو؟ عقلو مزيان، سطرو عليه. هنا قال لك tu prends soin de ton arbre. إذا هنا لو فيرب هنا prendre soin de ton arbre. هاهي كاينه لا بريبوزيسيون دو، إذا ما سطروش عليه هذا سي او اي، ما سطروش عليه لأن طالب منك هو سي او دي. عقل. Nous pensons à l'avenir de cette région.
إذا هاهي كاينة الفيرب هو هذا، وهذا راه كومبليمون، ولكن راه كومبليمون دوبجي انديريكت لأن مفرقة هاد إذا ما نسطروش عليه، هو طلب لنا سي أو دي، عقلو مزيان. هنا لو غارد فورستي هذا هو لو سوجي، الجروب نومينال سوجي. كونساي هذا هو لو فيرب، ينصحو شكون؟ لي برومونور المتنزهين. إذا هذا واش كاينة أ ولا دو؟ ما كايناش، إذا هذا نسطرو عليه. لاحظتوا هذا ما سطرناش عليه هو هذا لأنهم فيهم فرقهم على لو فيرب لا بريبوزيسيون أ و دو. ندوزو للسؤال 8 اش كيقول سوليني. دابا هنا العكس، سوليني سي او اي دون سي فراز، غتسطر على كومبليمون دوبجي انديريكت في هاد الجمل. قالك لو بروفيسور اكري ا امزيل. اذا فين هو لو سي او اي؟ هو هذا امزيل، هذه لا بريبوزيسيون اللي مفرقه. هنا قالك لي زاربر ابريت لي وازو، لي زوازو، اذا هذا السي او دي ما نسطروش عليه، هذا مطلوب لنا الفوق في الجمله الفوقانيه، هذا ما نقيسوش لان هنا في هذا السؤال 8 باش ما تدوخوش مطلوب لنا سي او اي، يعني الا ما لقيتيش ا ولا دو عرف راه ماشي سي او اي. il répond à son professeur، هو السي او اي، ولكن ما تسطرهاش كامله، سمح فيها سطرها سون بروفيسور، هذه هي لا بريبوزيسيون. هنا تي تو ميفي دو سيت انيمال، هادو كاينه لو فيرب سو ميفيي، هذا لو فيرب، هذا لو سوجي، هذا لو كومبليمون. هذا باش نفرق على هذا بدو، اذا نسطرو على هاد سيت انيمال، هاد دو هي لا بريبوزيسيون. انا ندور لكم عليها باش ما تدوخوش، ها هو هنا فهمتوا؟ بريبوزيسيون ثاني هي هنا، اذا باش ما تدوخوش. لا فوري ا بري فو، هذا راه ماشي ديك ا لا بريبوزيسيون، هذا لو فيرب افوار، اذا ما نسطروش عليه. هنا elle est sauvage، le verbe être sauvage راه complément d'objet direct. إذا لاحظتوا، إذا هنا صفحة 140 كملناه.